ترى باقي ما عارفينيش راني شريف. والله تبعتك والله لا طفرتي. هادوك الذنوب ديالي كتبقاو تعايروا فيا وكتسبوا، والله حتى غيخرجوا فيكم. وهذه البدايه، مازال غتشوف. ولكن احسن سيناريو هو دميعات. ما يمكنش دميعات اصاحبي ختم دميعات. سميتك زياش باش ماركي جوج بيلانتيات في ماتش واحد. ولكن احسن سيناريو هو هذا، باش تعرف ان الرباط راه عمرها كانت مدينة الكره. وهذاك ال terrain غيولي الرتبة الاولى، غادي ينزل فوز القجع الرتبة الثانيه، غيولي الوصيف، حيت هذاك مولاي عبد الله ولا traiteur ديال الكيسان. terrain ولا traiteur ديال الكيسان. باش تعرف ان الجمهور الرباط ما عندوش مع كره، خرجوا بحالهم خلاو الفرق تما، هما مسطين وما عندهم مع شي كره. خرجوا خلاو هذيك الفرقة لعبه بوعد. واش كيحسب لك ساهل؟ راه النهار قال لك صلاح الدين السعيدي، قال لك راه ماشي ساهل باش دير العصبة. ترى شفتوا الوداد راه طحتوا مع بيراميز وطحتوا مع بركان. واش بركان لعبه demi-finale هذه عصبه؟ اما راه كون طحتوا مع الاهلي، طحتوا مع الترجي، راه كون كاع ما توصلوا اصلا لل finale. على العموم هاد الفرقة خاصها يجب فصلوا على المؤسسة العسكريه. حيد لي هاد الفرقة من المؤسسة العسكريه، صافي دايرة مؤسسة مدنية وخلات تجيب رزقها. هي واخده فلوس عباد الله، فلوس الشعب، الناس كيخلصوا الضرائب ومعاطينهم اللعاب. حيد لي هاد الفرقة، رجعها جمعية مدنية وخليها تقلب على les sponsors وتقلب على راسها بحال الوداد وبحال الرجاء. يمشيو يقلبوا تاهم. الوداد مقاتله، يتمنى مقاتل باش يجيب sponsor غدا، وهما لاقين فلوس واجده، فلوس الدولة هزه ولعب بها ال finale Champions League. على العموم غيجي واحد الوقت وغادي تفصل هاد الفرقة وغادي تفكروني. غيجي واحد الوقت وغادي تحيد هاد فرقه العسكر، غادي يحيدوها بمرة وغتولي الكره المدنيه، الكره الشعبيه، ماشي كره العسكر والقوات المسلحة. تهلاو في ريوسكم.